لما احنا بنعرف نعمل مسلسلات نظيفة بالشكل ده، ايه اللي بيخلينا نعمل المسلسلات السيئة قوي في شهر رمضان؟ ولا كمنه بيكون متسلسل فبناخد الشغل مكانه؟ مسلسل يا ورد على فل وياسمين واحد من افضل المسلسلات اللي ممكن تتفرج عليها، وده لاسباب معينة احنا بنحبها قوي. لايكك الجميل يا صديقي، وتعالى نعمل المراجعة الاولى لمسلسل يا ورد على فل وياسمين. هحكي لك. انت دكتور؟ لا محامي، بس الاسود بهت في الغسيل. الكتابة اللي نواياها نظيفة لازم تطلع مسلسل نظيف، وده اللي عمله المؤلف عمرو سمير عاطف والمؤلف وائل حمدي. كتبوا قصة شبه معظم المصريين تقريبا، ما بين شخصيتين كل شخصية فيهم قادرة تطلع الكوميديا وقادرة تطلع البؤس من وراها. وهنا يجي الحاجة اللي احنا بنحبها، شخصيات شبه المجتمع، شخصيات احنا بنشوفها وبنعيش معاها. طبقات اجتماعية ما هيش بعيدة عننا، إذا كانت الطبقة الضعيفة أو الطبقة اللي تعتبر فوق المتوسطة، الاتنين احنا شفناهم بعينينا قبل كده. مش المسلسلات اللي بتيجي عن طبقات تحت قوي مش موجودة أصلا، أو مسلسلات تانية بتتكلم عن طبقات عايشة في قصور فوق السحاب. أموت وأشوف القصور دي فين. يخرب بيت امك، ده مش تليفوني، وديت التليفون فين؟ انت بقى الهام يا ست صاحبه التليفون اللي معايا ده. ما انت الدكتوره وايه؟ شخصية طارق وشخصية إلهام. طارق واللي بيقدمه الفنان أحمد عبد الوهاب الفنان والمؤلف، واللي أبدع في فكرة تقديم الشخصيات الواقعية. الراجل ده بيضحكك من فكرة السهولة، ازاي يتكلم عادي زي خلق الله ويقدر يضحكك من اللي هو بيقوله ده. وده السهل الممتنع اللي ما بقاش عارفين يعملوه الكوميديانات الكبار قوي بتوعنا. النهارده بقوا محابسين نفسهم في كاركترات مكتوبه بسذاجه 2002 والمفروض انها تنجح النهارده، على عكس احمد عبد الوهاب اللي بيمثل وهو سايب ايده. فهتلاقي نفسك وانت بتتفرج على اول كام حلقه في مسلسل يا ورد على فل وياسمين انت مبسوط من اللي شايفه، بتضحك من الكوميديا الهاديه والبسيطه اللي بتتقدم قدامك. وده اللي خلى المسلسل وكوميديا المسلسل هي الاقرب لقلوب الناس. هو انت الدكتوره وايه خفيفه؟ ايوه يا ست ابو ايد خفيفه، بس واضح ان ايدك طلعت اخف من ايدي. ايه اللي جاب تليفوني معاك يا؟ اما بقى عن شخصيه الهام واللي بتقدمها صبا مبارك، فتعتبر من افضل الشخصيات اللي هي قدمتها لحد دلوقتي بالنسبه لي. ممكن انت تقول ان الشخصيه دي مش لايقه عليها، ولكن مع الوقت هتكتشف ان مفيش حد غيرها يعرف يعمل الدور. ما بين ملامح صبا مبارك وابعاد الشخصيه اللي جايه بتقدمها، اكتر حد لايق على الدور من وجهة نظري هي صبا مبارك. فنانة ليها قدرة تمثيلية عالية قوي، ولكن محدش واخد باله. ارجعوا اتفرجوا على المسلسل اللي كان من بطولتها اللي كان اسمه لحظة غضب، هتكتشفوا انها فنانة قادرة تعمل كل الادوار اللي بتتقدم لها تقريبا. واعتقد المسلسل ده هيكون اضافة قوية لمشوارها في الفن. شبهنا اللي هو احنا مين يعني؟ مش فاهمه. حاجه في دايرتك دي. بيئه زي يعني. لا انا ما اقصد. نروح بقى للتخبيط شوية، ومش هخبط في المسلسل ده، أنا هخبط في بقية مسلسلات مصر. لما احنا بنعرف نكتب كتابة نظيفة بالشكل ده، كتابة تخلي العيلة كلها قاعدة بتتفرج على المسلسل وفرحانين باللي بيشوفوه، يضحكوا ساعات، يتعاطفوا مع اللي شايفينه ساعات. ليه بنروح نكتب كتابات لها علاقة بغرائز الكتاب نفسهم؟ ليه بننزل المستوى الرديء قوي في الكتابة، بالتحديد كمان في مسلسلات رمضان؟ الكتابة دايما الأقرب لقلوب الناس هي الكتابة الاجتماعية اللي شبههم، الكوميديا اللي طالعة من شخصيات هم منها. فتلاقي ان مسلسل يا ورد على فل وياسمين جاي بيقدم لك ضحك حقيقي انت بتتعامل معاه في حياتك العادية. الهام دي اكتشاف بالنسبه لي. الكوافيرة؟ الهام الكوافيره. معظم الشخصيات اللي ظهرت لحد دلوقتي في المسلسل كشخصيات فرعية كلها جاية من الواقع، بتفاصيل انت بتشوفها بجد. اذا كان الراجل اللي موجود في المكتبة، او ابو شخصية طارق، او الدكتور اللي جوه الجامعة اللي عمال يعقد الدنيا ومش عايز الولد ده يسافر ولا ينجح في حياته، كل الشخصيات اللي ظاهره لك جايه لك من قلب الواقع. وده اللي بيقرب المسلسل ليك انت اكتر كمشاهد. وهنا يجي الاخراج وفكره ان المخرج ده متميز في انه يعمل لك مسلسلات وكانه قاعد جنبك على الكنبه بيقول لك انا هالف قصه شبه قعدتنا دي. هطفش، ده هيروح بيت خليل، هيبقى بيني وبينه شارع. هتطفش تروحي فين؟ اي ده هي يما. المخرج محمد عبد التواب يا صديقي هو اللي اخرج مسلسلات زي مثلا مسلسل صوت وصوره، او مسلسل الشرنقه، او حتى فن حرب في رمضان اللي فات. هتلاقيه دايما في معظم مسلسلاته بيقدم لك شكل الحياه الواقعيه للمواطن المصري، فده بيخلي المسلسل اقرب للمشاهد وانت مبسوط وانت بتتفرج، لان اللي انت شايفه ده شبهنا كلنا. وانت طبعا عايز تعرف نجا 23 ليه؟ هحكي لك. مش عايز اعرف
اعرف، ما تحكيليش، مش عايز، والله ما عايز اعرف. وفي النهاية أحب أقول إن مسلسل يا وردة على فل وياسمين جاي يقدم درس لتلات أرباع المسلسلات المصرية اللي اتقدمت في رمضان وغيره، إزاي نعمل فن الناس تحترمه ويحترم الناس ويكون شبههم، مش نطلع لهم بتقاليع جديدة عشان يبقى ترند على السوشيال ميديا. المهم انتوا قولوا رأيكم في أول كام حلقة عن مسلسل يا وردة على فل وياسمين، ويا ترى متحمسين لبقية الحلقات ولا لأ؟ ولو ما كنتوش اتفرجتوا عليه لازم تتفرجوا عليه. أنا واحد ما بيعجبنيش العجب، ما بالك لما أحب مسلسل بالشكل ده من أول كام حلقة. مستني رأيكم في التعليقات، ولو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك وشير. أشوفكم الفيديو الجاي. وانا لو قادره اجيلك ما كنتش جيت. انا في اخر الدنيا في الجبل الاصفر. فين؟ في الجبل الاصفر ايه الجبل الاصفر؟ وتعبانه ومهدوده.